عسلامة الناس الكل، حلقة جديدة ودبارة جديدة في مالا شيف. اليوم معايا شيف دالي باش نحاولوا نعطيكم دبارة لشقان الفطر، donc تبعونا و surtout ما تفلتوا حتى recette. عسلامة شيف. اهلا ميسة. شنو احوالك؟ الحمد لله. ça va؟ ça va ça va. شنو محضر لنا اليوم شيف؟ برشا حاجات. برشا حاجات. كالعادة، أول حاجة نبداو بها في رمضان هي سلطة وهي الشوربة. ما احنا اليوم اخترنا باش نعملوا سليطة، donc salade russe. عندنا ال macédoine نتاعنا الحاضرة، باش نزيدوا عليها شوية betterave، نزيدوا عليها زاد كيف كيف شوية maïs، خاطر هذايا russe مشخشخة. مشخشخة. باش نفوحوها بالقدا بالمايونيز، ومن بعد باش نزينوها من الفوق بالعظم وتولي مزيانة بالقدا. باهي، هذايا سلطة. voilà. ومن بعد عندنا طاجين ورقة pâte feuilletée، وعندنا مقرونة. bien sûr ما نجمش تكون، ما نجمش ما تكونش. نجمش، احنا ما نجموش مع شيف دالي ما فماش مقرونة، يعني لازم باش يكون فما مقرونة. oui، donc اليوم اخترت لنا donc les pâtes artisanales rigatoni. عندنا ريغاتوني باش نعملوها juste tomates fraîches، basilic، اما باش تكون فيها كتقرميشها من فوق اللي هو بالدنجال يبدا مقصوص، juste القشرة نتاع البدنجال تبدا مقصوصة ومقليه في الزيت ومعها شوية ricotta. donc بعد ما نصوتيو المقرونه نتاعنا اللي هي مفوحه بال basilic والثوم، نصوتيوها ومن بعد نزينوها من فوق بالبدنجال المقلي. وشوية معناها المقرونه نتاعنا اليوم. لا مش ما يعني ما فيهاش اللحم، ما فيهاش الدجاج، فيها البدنجال. à la norma. باهي، شنو هي؟ à la norma. هكا نحكي معاك هكا نفهمك وتفهمني. لا. ما هو من الاول قولها لي. صحيح. ومن بعد عندنا tiramisu chocolat spéculoos. d'accord، وعندنا زاد صحيفة الكريمه. عندنا صحيفة للسهريه، الكريمة للسهريه، وباش نحطوا فيها شوية لمسات سحريه ذوكم. هذيك لازمها الكريمة مع الشاميه. donc بالطبيعة باش نستحقوا sucre vanillé من عند فانواز، باش نستحقوا زاد من عند فانواز la crème pâtissière vanille le format familial، من عند الناعوره عندنا شامية donc spéciale الناعوره، من عند بونا عندنا المايونيز للسلطة نتاعنا، عندنا les produits laitiers نتاع ديليس، donc عندنا الجوتا، عندنا ال crème fraîche épaisse، عندنا ال fromage râpé saveur gruyère، وعندنا ال macédoine de légumes تاع دوسي، كيف كيف عندنا ال betterave وال maïs من عند دوسي، et les pâtes artisanales من عند ليبيدور. bien sûr عندنا زاد كيف كيف لهنا les produits نتاع ليلا، donc عندنا ليلا extra fleuri jumbo، وعندنا liquide vaisselle وال l'eau de javel. كوجينتنا كالعادة وكما عودناكم في الحلقات الكل من عند كويزينا، que ce soit le plan de travail، les niches، الخدمة الكل اللي تراو فيها من عند كويزينا. donc كويزينا تلقاو عندها une large variété et une large gamme نتاع كوجينات و dressing زاده. bien sûr chef، ما نساوش l'électroménager نتاعنا من عند بيولوكس، ال frigidaire، ال four والمعون اللي باش نحضروا فيه les plats نتاعنا من عند وينوكس. donc نبداو directement احنا في ال recette الاولى. شيف، باش تبدا لنا اول دباره شنو؟ اول حاجة باش نبداو بها اللي هو ديما الماء نتاع المقرونه نخليوه يسخن. اول حاجة هذيك. voilà، مادام فما شيف دالي، مادام فما ماء قاعد يسخن. voilà، خاطر الماء هذاك راهو ديما نتاع المقرونه كي يبدا هكا فيه شوية ملح وريختين الرند، نجموا ديما كل مرة نمرقوا منه، نمرقوا منه الصوص نتاعنا. و bien sûr زاد نبداو بالصوص نتاع المقرونه شيف. الصوص نتاع المقرونه ساهله برشا. donc les poêles نتاعنا، les marmites، كيف كيف من عند وينوكس. وينوكس c'est une marque 100% tunisienne، عندهم شهادة في الجودة والسلامه. donc la gamme هذايا c'est la gamme granite، عندهم plusieurs autres gammes، mais احنا اللي عندنا توا ونحضروا فيها les préparations نتاعنا c'est la gamme granite. donc فيها 7 couches anti-adhésif، و bien sûr ما تلصقش الماكله. بالنسبة لل ménagères نتاعنا، les couverts، عندهم les fourchettes، les couteaux، les cuillères نتاع les gâteaux، عندهم زاده les louches، donc كلهم de la gamme مرجان. donc عندهم une large variété. bien sûr تنجموا تشريوهم en vrac والا des lots كاملين، تلقاوهم موجودين في les grandes surfaces، في les bazars. باهي ميسا، المقرونه نتاعنا هذيا خفيفة سهلة وفيسع فيسع تحضر وبنينه برشا. oui، اول حاجة باش نحطوا شوية زيت ولا حبق. voilà، الزيت نتاعنا bien sûr نخليوه يسخن شوية زيت الزيتونه، ونحطوا وريدات نتاع الحبق نتاعنا، وناخذوا الطماطم الفريشكه نتاعنا اللي طيبناها، voilà اللي طيبناها في الماء، قشرناها وبعد رحيناها وعملنا بها sauce tomate. donc هذاك علاش قلت لك sauce tomate خفيفة ما فيهاش برشا، حتى ما فيهاش برشا حاجات. الفاح نتاعها زاد كيف كيف ساهل، اللي هو الفلفل الاكحل، شوية زاد كيف كيف ملح، voilà، و bien sûr ما ننساوش الثوم، ضربه الثوم. donc هذايا la base المقرونه. ال sauce tomate نتاعنا نخليوها تمشي سله سله بشوية بشويه، والماء نتاعنا bien sûr يسخن، اللي هو كل مرة باش نمرقوا به المقرونه نتاعنا باش نحي القروسيه نتاعها وتنحي l'acidité. باهي. بعد شنو عندنا؟ باش نبداو في الطاجين نتاعنا. الطاجين. باهي، عندنا طاجين ورقة pâte feuilletée. donc حطينا bien sûr ال four نتاعنا هذاك ديما يسخن. bien sûr ديما يسخن. donc خدينا احنا pâte feuilletée حاضره باش نسهلوا على رواحنا بالطبيعه، sinon عندكم في الحلقات الاخرين les recettes نتاع ال pâte feuilletée. donc هنايا باش ناخذ شوية فرينه نتاع les Épis d'Or. ال pâte feuilletée باش ناخذ شوية فرينه ونحلوا ال pâte. donc chef، الطاجين هذا شنو فيه؟ الطاجين هذايا ساهل برشا، فيه الدجاج نتاعنا اللي هو مقصوص ومفوح. donc هذايا مسموط؟ لا لا، مش مسموط، مسوتي في شوية زيت زيتونه وشوية بصل، ويبدا مفوح بالقدا بالقدا. ما نخليوش حتى يحمر، يعني دوبا نسوتيوه شويه. نسوتيوه شويه. نزيدوه شوية معدنوس. معدنوس، اوكي. و bien sûr عندنا كعيبات العظم. العظم نتاعنا، وباش ناخذوا ال fromage râpé. باهي. voilà. bien sûr طاجين يبدا لازم يكون مشخشخ بالقدا. donc هوني باش ناخذ fromage râpé saveur gruyère نتاع ديليس باش نزيدوه لل farce، donc اللي هي فيها poulet sauté، donc دجاج sauté، عندنا معدنوس وعندنا fromage râpé، وباش نزيدو توا العظم. العظم قداش نحطوا من عظمه شيف؟ باش نحطوا 6 كعيبات عظم. باهي. باش يجينا طاجين مشخشخ بالقدا. voilà. طاجين يحب العظم. oui. هذوما الكل باش يتخلطوا بالقدا بالقدا، bien sûr ما نساوش كان نحبوا نزيدوهم شوية فاح اللي هو شوية فلفل اكحل. فلفل اكحل. وشوية ملح. باهي. ونخلطوا كل شيء. كهاو شيف، هذا هو هذا هو ال mélange نتاعنا. d'accord. كل واحد راهو شنو يحب في ال mélange، فما شكون ما ياكلش الدجاج يحب على شوية لحم، فما شكون ينقص حاجة ويزيد البطاطا، كل واحد شنو يحب. mais احنا هذايا هو ال farce نتاعنا. d'accord. donc كل واحد شنو يحب في ال farce، نجموا تعوضوا الدجاج باللحم، chèvre، يجي زعما ب chèvre. يبالك اللي انا شنو نحط في الطاجين ميسة؟ شنو تحط؟ نحط الهريسه. اي. انا شفت ال farce كيما هذا نحط الهريسه. نجموا نزيدوا نحطوا هريسه نوزوزو شوية. يجي موزو شوية. donc كل واحد وشنو يشتي، شنو يحب يزيد، زيتون، يحب شوية donc يعوض bien sûr الدجاج بحاجة اخرى. donc انواع اخرين زاده نتاع فروماج نجموا نحطوهم. احنا اليوم حطينا ال fromage râpé. donc لهنا شيف باش ناخذوا ال pâte نتاعنا feuilletée. باش ناخذوا pâte feuilletée bien sûr. عاونوها بشوية فرينه. وعندنا ال moule نتاعنا نحلوها شوية على خد ال moule. باهي. باش يجينا طاجين مسكر شيف ولا باش تخليه محلول؟ مسكر ومن بعد احنا نقصوه. d'accord، خاطر ريتك عملت deux couches نتاع pâte. اي bien sûr، خاطر وما نعرفش كل واحد يحب يسميه. نعطيو ال forme نتاعو. voilà، donc كيفاش باش نسكروا الحراف ولا بطبيعتهم كي تشيب باش يلصق في بعض؟ هما كي تيب باش يلصق في بعض. باهي. OK؟ OK. انتهت العملية، تو ندخلوه لل four. قداش حطينا شيف؟ 180 degrés درجه. voilà. donc حطينا ال four نتاعنا de la marque Biolux، donc فيه 15 programmes، bien sûr chaleur tournante. باش نحضروا الطاجين نتاعنا، نخليوه يطيب في عقله. صوص كيف نتاع المقرونه قاعدة تطيب سله سله، وبشويه بشوية شيف كل مرة يزيدها شوية من الماء السخون يمرقها. donc chef تويكا نجموا نتعداو للصحيح. للصحيح، شنو الصحيح؟ تيراميسو. نسخايل خاطر حتى هذا صحيح راه. لا هو الصحيح الصحيح. هذا الصحيح الصحيح. باهي، donc عندنا توا تيراميسو. باش تعملنا تيراميسو هنايا عندنا spéculoos. oui. هوني عندنا crème spéculoos، عندنا شوكولا. شنو هو l'étape الاولى؟ l'étape الاولى اللي هي باش ناخذوا اصفر العظم. 6 كعيبات اصفر عظم. باهي. نسيباريو الابيض من الاصفر. voilà. الابيض نجمو نستحقوه شيف في الابيض ما نلوحوهوش، نجمو نستحقوه. donc اصفر بركة. 6 كعيبات. donc تبعوا مع بعضنا ال recette نتاع التيراميسو. وهذه راهو شفتها ما فما، هي من ابن ما فما، ومن اكثر les recettes اللي قاعدين ديما يطلبوا فيا عليهم. هو normalement انت على اساس ماكش باش تعطيها ال recette هذايا، كيفاش بدلت رايك؟ تسالش كيفاش بدلت رايك؟ هاو توا رمضان 2023. donc ركزوا بالحق خاطر recette ياسر بنينه وياسر مطلوبه، وبالحق c'est une recette. هذايا راهو في الكيس، في grande surface، في شيف بربي تيراميسو. بربي ال recette نتاع تيراميسو. ال recette نتاع تيراميسو. هاي ال recette والصحيحه ماهيش اللحظة المنتظره. باهي، donc عندنا 6 اصفر عظم. voilà، باش نزيدوا عليهم السكر كما قلنا بين 125 حتى 150 غرام سكر. سكر، OK. و bien sûr باش نزيدوا عليهم وحيد سكر vanille. Vanille، donc هنا عندنا سكر vanille تاع Vanoise. Vanoise عندها une large gamme de produits، donc عندها سكر vanille، عندها زيد السكر goût fleur d'oranger، الخميره نتاع الجاتو، الخميره نتاع الخبز، عندها زيد les mélanges نتاع les cakes، عندها les mélanges زيد كيف كيف نتاع البيتزا، بريك دانوني، البطبوط، les crêpes. Donc بالحق عندها une large variété de produits. C'est des produits faciles à utiliser، يسهلوا على الاخر الكوجينه pour la ménagère، و c'est des recettes inratables. Donc احنا تو باش نركضوا الاصفر والابيض. اللي باش يصير انه l'étape هذايا باش تطيب لنا الاصفر نتاع العظم، donc de telle façon ما عادش يستحق cuisson ولا لازم يبرد، معناها c'est une recette sans cuisson. Donc le phénomène هذايا ما تقولش généralement chef كي نخلطوا l'étape هذايا يقول لك كيفاش انا باش ناكل العظم ني، راهو l'étape هذايا هي اللي باش تطيب، نجم نقولوا باش تطيب الاصفر نتاع العظم. Voilà، donc هنايا باش ناخذوا ال batteur mono نتاعنا de la marque Biolux، فيه 5 fonctions، فيه زاد la fonction turbo، هيا tout de suite خرجت. Les lames نتاعو en acier inoxydable. Voilà, jusqu'à ce que ال mélange يولي ابيض. Voilà. لازم يكون ابيض. باهي، donc لهنا باش نخليو هذايا في ال frigidaire. Voilà. يشد روحه شوية. انا entre-temps جبت لك chef ال crème fraîche épaisse نتاع Délice. Donc لهنا باش ناخذ كيما قلنا بو بركة crème fraîche épaisse. Épaisse نتاع Délice، donc هذايا نستعملوها في les préparations sucrées ولا زاده les préparations salées. وباش ناخذوا معاها ال mascarpone، donc 200 غرام ماسكاربون موجود في les grandes surfaces. وهذا هما زاده كيف كيف الزوز خلطوهم مع بعضهم. هذوما فيسع يتخلطوا. Donc توا شنو باش نعملوا؟ باش ناخذوا الاصفر نتاع العظم والسكر اللي خدمناه وباش نخلطوه بالكدا مع ال crème fraîche وال mascarpone اللي خدمناه مع بعض. D'accord، donc هوني باش ناخذوا spatule. وباش نحاولوا on incorpore voilà ال mélange نتاعنا بشوية بشوية لل mascarpone وال crème épaisse. voilà. donc كيما نشوفوا لازمنا نخلطوا بال façon هذايا من اللوطه للفوق للوسط. donc c'est très important باش ال mélange ما يتيحش. oui، نردوا بالنا ديما، ماذا بينا بشوية بشوية بال spatule، voilà. هذوما الزوز وقت باش يدخلوا شيف في اللعبه؟ اه، مازالوا. آه. مازالوا، اخر حاجه. وقت باش يدخلوا. ما قلت لك هذه راهو فيها برشا. برشا بنه. suspense. باهي. شوية بشوية نبداو. donc بشوية بشوية نزيدوا sur deux حتى 3 fois كيما شفتوا. donc الضربة هذيك نتاع ال spatule راهي elle est très importante، خاطر هي اللي باش تخلي le mélange يقعد شادد روحه و كما قلنا نبداو من اللوطه من الفوق بشوية بشويه. فيها حكمه. oui. تدويره ال spatule فيها حكمه يا شيف. نعطيك l'essuie-tout Lila Extra Jumbo. Donc c'est un produit tunisien زاد كيف كيف avec double pli، نظفوا به le plan de travail. ساعة ساعة ما ننساوش هكا louche نتاع ماء، ولا ما ننساوش louche نتاع ماء في وسط الصوص نتاعنا. donc l'étape الاولى كيف كيف، و l'étape هذيا هي elle va définir شنو ال saveur اللي احنا نحبوا عليها. c'est bon، توا ça y est، ال crème نتاعنا حاضر. شفت ميسا كيفاش ال couleur نتاعها تبدل؟ انا جبت les verrines chef، نحطهم بحذيك. شفت ال couleur نتاعها كيفاش تبدل ولا؟ اي، ولات couleur كي couleur نتاع ال spéculoos. donc غاديك عندنا pâte spéculoos وهوني عندنا biscuit spéculoos bien sûr رحيناه. وتوا باش نبداو في الرسمي. حاضر، في الرسمي. هو normalement tiramisu يبدا بال langue de chat ال classique، mais احنا باش نعملوا تيراميسو ب spéculoos. اول حاجة باش نبداو اللي هو نحطوا شوية crème، sinon زاد كيف كيف نجم نحطوا شوية biscuit spéculoos يبدا من اللوطه. باهي. OK. Voilà. donc وين باش نخدموا ال couche نتاع la crème، ومن بعد باش نحطوا une bonne couche de biscuit spéculoos bien sûr مرحي. Oui. شوف، انا جبت كاس اخر خاطر خفت لا نندم عليه من بعد، ريتو قعد. حسيتها الحكاية بنينه اكثر من اللازم. Oui. زدت كاس اخر انا. Et en plus recette. والكريم موجودة وال spéculoos موجود. ايه. كمل افرح بينا. لهنا حطوا. Voilà، هكا نبداو نفهموا بعضنا. باهي، وباش نعاودوا نعملوا couche اخر نتاع crème spéculoos. OK. هايلة الحكاية هي. اش قولك؟ تبدلت الامور شوية. وسهلة معناها بالحق، ساهل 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 على الاخر. Voilà. وقيد توا باش نحطوا فوق الكريمة هذايا، باش نحطوا شوية شوكولا. باهي. Le mélange chocolat spéculoos تجي حاجة زاده كيف كيف بنينه. هيا خصنا شوف هاك المغرفه هذيك، donc باش نغسلوها بال liquide vaisselle نتاعنا. Lilas بال citron vert bien sûr. Oui. و directement توا باش نتعداو نحطوا chocolat، crème chocolat هايله. تخوف الامور. الامور خرجت على السيطره، انا نقول من لحظة اللي زدتك الكيس الرابع خرجت على السيطره. Voilà، donc شوية شوكولا. هذا كارو في الاخر شيف، مش من توا حضر. Oui. كارو في الاخر باش يقعد بحذينا هكا مش حل. توا هذوما باش نحطوهم في الفريغو باش يزيدوا يشدوا روحهم بالقدا. باهي. Voilà. Voilà. وتوا اخر حاجة bien sûr رشه spéculoos من الفوق. Spéculoos. صار الشوكولاتة باش تغطيها معناها surprise هذيك الداخل. تنخليوك. Chef، donc عندنا l'aubergine لهنا bien sûr déjà حاضر حاضر à l'avance. Donc هذايا شيف كيفاش عملناه؟ احكي لي عليه. هو شدينا القشرة نتاع l'aubergine قصيناها. شو معناها القشرة؟ قشرة بركة معناها مش القشرة، البرة نتاع كعبه l'aubergine. شدينا كعبه l'aubergine قصينا كان البراني، نحينا القلب الدخلاني. اي، ومن بعد قصيناه كليني شوية، حطينا شوية semoule والزيت نتاعنا يسخن وخلينا سميد معناها. سميد oui، سميد درتب Oui. Donc خذينا كعبة l'aubergine، خذينا القشرة، قصينا كما شفتوا ال forme هذايا، حطينا شوية سميد رطب وزيت سخون حامي، قليناه في الزيت. قليناه في الزيت يجي croquant، يتقرمش بنين. يتقرمش. هذايا bien sûr اللي باش نحضروه مع les pâtes artisanales L'Épi d'Or. Donc هنايا عندنا la gamme تاع les pâtes artisanales، c'est des pâtes avec un séchage lent، مخدومين في des moules en bronze. Bien sûr يخليو الصوص تشد بالكدا في المقرونه. و bien sûr فما هذايا rigatoni، mais فما زاده ال festoni وفما زاده ال chitarra. Donc فما trois variétés تاع les pâtes artisanales. كاين temps de cuisson صحيح باش تجينا هذايا 11 minutes هكا ولا تجينا مقرونة بنينه. OK، الاخرين زاده 9 minutes ويظهر لي زاده 12 minutes. فما 12 وفما 9. Voilà، وفما ال 11. Oui. باهي باهي. Donc ال sauce tomate نتاعنا زاده كيف كيف حتى هي هوني presque حاضره وفوحه بالكدا. وقتاش باش نحطوهم شيف هذوما؟ من بعد في ال dressage من الفوق يجوا يتقرمش ولا في الصوص؟ بعد يجوا في ال dressage معاهم شوية ricotta. D'accord، mais لا نخليو شيف المقرونه تتسمط هكاكا، من بعد نحضروا ال dressage ونحطوا فوقها ال ricotta وال fromage وكل شيء. التيراميسو قاعد يبرد، الطاجين نتاعنا زاد كيف كيف طاجين pâté. Pâté. انا باش نسميه طاجين pâté. طاجين pâté زاد كيف كيف قاعد يطيب، تقعد لنا السلاطه والكريمه للسهريه. نمشيو مع بعضنا في ال rubrique مالا chef healthy ونرجعوا. رجعنا مع بعضنا كما استانستوا بينا توا في ال rubrique مالا chef healthy، ال rubrique اللي تعطيكم les astuces، تعطيكم زاده نصايح كيفاش تنجموا بالماكله تحسنوا برشا حاجات في les habitudes نتاعكم هكا ولا نهاد؟ Mais قبل ما نحكيو على ال sujet نتاع اليوم نحب نفكركم اللي سوتوفاب عندهم le site de vente en ligne نتاعهم، كانكم تحبوا تعديو une commande نتاع des meubles ناقصينكم في الدار كيما الصالون اللي احنا توا فيه. Donc bien sûr تنجموا تعديو une commande، la livraison تجيكم حتى الباب الدار et elle est gratuite. Sinon بالطبيعة تنجموا تمشيو لل showroom تاعهم موجودين un peu partout في تونس. Donc عندهم en tout et pour tout 15 showrooms. نهال، شنو اخترت لنا اليوم comme sujet؟ Alors déjà حكينا على برشا des sujets. حكينا على برشا. بارك الله. On a fait le tour. On a fait le tour، اما ما يسالش، المواضيع ديما موجودين، donc اليوم شنو اخترنا؟ Donc en fait هي demande من certains patients، donc قالوا لي احكي لنا على l'ulcère. Donc voilà، في المعدة هكا ولا؟ Voilà، القرح في المعده. Donc les sujets هذوما ils galèrent، ils souffrent معناتها، ولازمهم معناتها حاجات يبعدوا عليهم، ثم حاجات يلزمهم donc يدخلوهم في les habitudes نتاعهم donc. Donc حاجات يبعدوا عليهم في الماكلة وحاجات يدخلوهم في les habitudes نتاعهم في الماكلة نحكيو. Voilà، اي. D'accord. باهي، alors اكثر حاجة باش ندخلوها في الماكلة هي les fibres solubles، معناتها par exemple مش باش نمشيو plutôt للخضره النية mais باش نمشيو، اما حاجتنا quand même ب les fibres، معناها psyllium، باش نمشيو للبذور، باش نمشيو voilà les fibres اللي معناتها حتى كي تختاروا الغلة ما تبداش الغلة اللي هكا vraiment يابسة وبالقشره نتاعها، voilà. Donc باش نمشيو لحاجات طيبين، des compotes، برودو، les aliments هذوما. Donc باش نمشيو كيف كيف les aliments riches en vitamine A. Donc الناس الكل تعرف ال carotte، donc السفناريا، jus de carotte، ال jus de tomate، donc les aliments riches en vitamine A، الكبده زاد كيف كيف، les abats الكل d'ailleurs، معناها الكبده، الاعضاء نقولوا احنا نتاع les animaux معناتها اللي ناكلوهم en général هما يتسموا les abats. Donc هذوما يبداو فيهم كيف كيف la vitamine A اللي هي كيف كيف تعاون العباد اللي عندهم l'ulcère. وحاجه اخرى هي اللي باش نبعدوا على les acides gras الخايبين وباش نمشيو plutôt les acides gras الباهين، معناتها الزيوت اللي هما de bonne qualité باش ما يقلقوناش في الهضم. كيما شنو؟ Donc voilà، معناها مثلا باش ناخذوا par exemple، نعرفش احنا باش ناخذوا، خاطر نحبوا ندخلوا par exemple مثلا لازمنا l'alimentation تاعنا تكون très riche en protéines، خاطر faut savoir que العباد هذوما en général ils perdent du poids vu que ديما خايفين وديما بالوجايه. مثلا باش ناخذ انا des protéines، باش نمشي ناخذ par exemple من ال poulet، باش نمشي ناخذ par exemple الصدر، ما نمشيش ناخذ les parties اللي فيهم du gras، فهمت؟ C'est du mauvais gras. مثلا خذيت الدجاجة ما ناخذهاش بالقشره نتاعها، ما نمشيش للمقلي، ما نمشيش للحاجات معناتها هذايا c'est le mauvais gras. Le bon gras هو زيت الزيتونه، هما الحاجات معناتها huile de colza، huile de noix، donc الزيوت اللي هما ماهمش مهدرجه. Surtout d'ailleurs باش نبعدوا على tout ce qui est industriel، معناتها الحاجات اللي نشريوهم، ونردوا بالنا حتى كيف باش ناخذوا حاجة emballée نقراو مليح مليح l'étiquetage. Donc ما يلزمنا معناتها la liste d'interdits اللي انا تو باش نعطيها لنا، معناتها باش نعطيها لكم، donc تكونش موجودة فيها. ما يلزمش يكونوا موجودين. Donc les aliments هذوما، donc كيف كيف نجموا نزيدوا في l'alimentation نتاعنا والا sous forme de complément les oméga 3، نجموا ندخلوا الحليب خاطر يعاون برشا ويفرهد les sujets هذوما. كيف كيف tout ce qui est antioxydant، معناها كي نقولوا antioxydant c'est بحر، mais عندنا مشكلة صغيرة اللي فما مثلا les épices par exemple، les aliments très اللي هما des antioxydants، خاطر برشا des épices هما في حد ذاتهم des antioxydants، mais ما نجموش نكثروا من les épices. Donc باش نبعدوا على les aliments اللي فيهم برشا des épices، الفوحات، الحاجات المفوحين برشا. Malheureusement هما راهو بنين. بنين. Mais احنا باش نبعدوا عليهم باش ما يحيرولناش les crises ويعملوا لنا ال risque نتاع les récidives. Donc باش نبعدوا عليهم، mais عندنا l'alternative، مثلا عندنا الحق في les herbes fines، فهمت؟ في عوض باش تعمل فوحه هكاك، voilà، باش نمشيو plutôt les herbes fines. Donc باش نعطي la liste نتاع الحاجات donc اللي هما à éviter، اللي هو اكثر حاجة c'est l'alcool، معناتها il est presque strictement interdit، مع surtout اذا كان ثم معناتها في période نتاع crise، معناتها vraiment القرح موجود ومحلول، معناتها كيف ما هو كيف ما الجرحى معناها. Donc l'alcool اللي هو اكثر حاجة معناتها qu'il faut éviter، معناتها بالنسبة للعباد اللي عندهم donc l'ulcère. عندنا السكر و les produits donc sucrés، malheureusement معناتها il faut éviter. كيف كيف donc قلت لك من قبل les graisses et les épices. كيف كيف donc بالنسبة للغله اللي فيها نقولوا احنا les agrumes اللي تبدا معناتها acide. Acide. Tout ce qui est voilà، ال chocolat، les fromages très gras، donc ال charcuterie، معناتها tout ce qui est jambon et tout، هذوكم à éviter. Malheureusement الخضرة النية زاده كيف كيف à éviter. Voilà الاسباب. يقول قايل شنو؟ En fait معناتها ساعات تبدا ثم كل جرثومة اللي هي موجودة عند برشا عباد منا، ساعات تبدا silencieuse وساعات يظهر لها باش هكا elle se manifeste، donc اللي هي l'Hélicobacter pylori. Donc ساعات تعملنا القرح، ساعات certains traitements، surtout les anti-inflammatoires، اذا كان تبدا عندنا مرضى. هذا وناخذوا في les anti-inflammatoires ونكثروا، ينجموا يعملوا لنا القرح. وساعات des maladies chroniques اخرين، donc les causes معناتها يختلفوا. Donc par contre حبيت معناتها j'insiste sur un point، هو راهو انا قلت une liste d'interdits mais c'est pas vraiment interdit، معناتها احنا نحكيو selon le seuil نتاع tolérance نتاع كل انسان. معناها مثلا les interdits هذوما راهو عندنا quand même الحق فيهم، كل واحد باش يشوف قداش بدنه يتحمل باش ما تحيروش الوجاع. Voilà. D'accord, ok. هكا نتفاهموا ديما. Voilà. Donc merci نهال على ال sujet نتاع اليوم. Donc c'est un sujet très important، يمس برشا ناس ويقلق برشا، surtout اللي عنده l'ulcère، بما يسمى القرح في المعده. Donc بالحق يقلق برشا، و bien sûr فما des traitements زاده، لازم واحد يرجع لل médecin نتاعو، فما des traitements وساعات نوصلوا حتى ضروريين اذا كان فما ulcère. معناتها ثم la prévention هذيك حكايه، mais اذا كان ثم ulcère معناتها ال traitement ضروري، معناتها médicamenteux. احنا تو نحكيو juste على ال volet نتاع nutrition. Nutrition, exactement. Donc ديما bien sûr راهو مش كان بالماكله، راهو الماكلة تعاون، mais كان فما un cas bien sûr avancé لازمكم ديما ترجعوا vous consultez votre médecin. Merci beaucoup نهال. Donc احنا نرجعوا bien sûr الكوجينه نتاعنا ونتقابلوا غدوه في sujet اخر. أيوة. رجعنا مع شيف دالي. Donc chef، لهنا الطاجين pâté حضر، خرج من ال four حاضر. المقرونه زاده كيف كيف، حطينا فوقها l'aubergine، وتوا باش نزيدو نزينوها بالڨوتة نتاع ديليس، ڨوتة شمال ميلكانا. Donc باش نحطوها فوق المقرونه. Oui، باش نعطيوها تحريكه صغيرة ونعملوا هايلة هذه. شوية ريكوتا. D'accord. فوق المقرونه. Donc déjà تزين وتبدا بنينه. نجمو نحطو fromage râpé، نجمو نحطو زيت ڨوتة، وهكا نزيدوها ورقة ال basilic بالطبيعه، وتكون المقرونه نتاعنا حضرت، directement تمشي بحذا الطاجين. به، donc chef، الطاجين حضر، طاجين pâté، المقرونه حضرت، كيف كيف التيراميسو spéculoos في الفريجيدير حضر، و chef normalement راه كملت زينتونا بالكدا. Oui. وتوا directement نجمو نتعداو بالسليطه. السلطة وال crème surtout. وال crème زوز مع بعض. نحطوا الحليب يسخن. Donc عندنا لهنا إترا كاملة نتاع حليب ديليس. شيف، وريني ال crème pâtissière، خاطر يظهر لي c'est une nouveauté عند فانواز. Donc la crème pâtissière format familial. Donc فانواز خمت فيكم، خمت في لميتكم، لما surtout في شهر شيف رمضان القعدات، وفي عوض تعملوا sachet 4 coupes كيما هكا، تنجموا تعملوا le format هذايا familial يعمل لكم 8 coupes. Donc هذايا c'est une crème dessert vanille، وفما زاده le format familial في ال crème dessert chocolat. ولهنا باش نحطوا le mélange نتاعنا، ولهنا باش نحطوا الكريمة نتاعنا، نخلطوها في الحليب البارد، ومن بعد une fois دوبا يسخن الحليب نخلطوا le mélange اللي خلطناه، donc نتاع الحليب والكريمه على الحليب السخون، وهكاك ما نقعدوش نحركوا برشا. وفي ساعة الاخر نحطوا السكر نتاعنا بين 4 و5 مغارف. Voilà. تبدا امورنا واضحه. في ساعة دوبا تهز غلوتها. باهي، entre-temps chef، مادام الحليب قاعد يسخن، احنا باش نتعداو directement نحضروا السليطه نتاعنا. السلطة اللي باش نستعملوا فيها des produits دوسي حاضرين. C'est des produits faciles في ال préparation، surtout في السلايد. Donc عندنا ال maïs، ال betterave، macédoine. Macédoine de légumes، هذوما الكل ينجموا يعطيونا كان une salade russe بنينه. باهي، توا اول حاجة باش نبداو بال maïs. Maïs, donc. Donc chef باش يحل لنا les boîtes نتاع دوسي، ouverture facile، c'est une marque française، c'est des produits prêts à l'emploi cultivés en plein champ. في ظهر كل paquet وتلقاو فما دباره. Donc لهنا عندنا يظهر لي façon بريك دانوني هذايا بال maïs من داخل واللحم بقري حار. اش قولك chef؟ Oui، تجي بنينه. Donc هذايا ال macédoine كما شفتوا، ouverture facile، directement نستقطروا الخضرة نتاعنا، وباش نحضروا السلطة اللي هي c'est une salade russe. Voilà. Donc حطينا ال maïs، حطينا ال macédoine، فيها اللوبيا، فيها الجبانه، فيها السفناريا، فيها يظهر لي ذاك اللفت، وباش نزيدوا ال betterave bien sûr. و directement chef حضرنا ورقة laitue باش نحضروا فوقها dressage نتاع السلطه. Voilà. و bien sûr هذا الكل مادامها salade russe ما نجموا نخلطوها، يظهر لي شيف كان بالمايونيز. Salade russe ما تجي كان بالمايونيز. Oui. Donc هنايا باش نخلطوا les produits الكل وباش نزيدوا نفوحوهم بالمايونيز نتاع بونا. Donc المايونيز نتاع بونا bien sûr ما عندهمش كان مايونيز، عندهم مايونيز، ketchup، moutarde، sauce à l'ail، sauce algérienne et plusieurs autres sauces. اللي يقول صوص يقول بونا. Donc هوني directement باش نحطوا une bonne quantité نتاع مايونيز لل salade russe، نزينوها بكعبات عظم وسلطتنا حاضره. يظهر لي اسهل من هكا ما فماش. اللي ما عندوش سلطة ودخل الكوجينه اخر دقيقة ما ينجم كان يعمل salade russe حاضره وبنينه directement وبنينه pour accompagner. Donc bien sûr طاولة نتاع شقه الفطر لازم هاك السليطه هذيك، و surtout الخضرة obligatoirement chef لازمنا ناكلوا خضره. الحليب شنو حوالو؟ Donc الحليب لهنا ما يسخن باش نكملوا نصبوا عليه ونبداو نحركوا تحريكه. هي تقعد من بعد chef لل dressage. Donc شنو نعملوا en fait احنا تويكا؟ غرفة السكر، نزيدوا 4 مغارف نتاع سكر. باش نعملوا des coupes نتاع كريمة format familial وباش نزينوها بالشاميه. شيف شنو اخترت لنا شامية؟ شامية اخترنا شامية جديده، شامية ناعوره spéciale. شامية ناعوره spéciale. Donc هنايا عندنا شامية ناعوره spéciale، c'est la nouveauté 2023. Donc هذايا فيها اكثر جلجلين كما نشوفوا. ناعوره c'est la première marque اللي تعمل le film هذايا protecteur bien sûr باش تحافظ على ال fraîcheur نتاع ال produit. شايف انا هاني باش نحضر لك شامية لل dressage. OK. وانت كمل حضر لنا الكريمة. هذايا كما تشوفوا elle est plus tendre. اش قولك ميسا نحطوا شوية شامية من اللوطه ونحطوا شوية شامية من فوق؟ اي انا هاني حضرت لك وانت تفنن كما تحب chef. Voilà. Voilà خاطرنا هذه يا باش تحطها في الكريمة يا باش نكملها بالمغرفه، عندك حلين. لا donc نحطوا شوية من اي والله فكرة باهيه. اش قولك؟ Voilà. ونجمو نخليو الشامية في ال fond والكريمه من الفوق. Voilà. بحكم اللي الشامية هذه ماهيش حلوة برشا. Donc نجمو نحطوها على مرتين. Donc نخليك شيف تكمل تحضر لنا les coupes نتاع الكريمة بالشاميه، و bien sûr نكملوا نحضروا احنا dressage نتاع السلطة. نمشيو مع بعضنا publicité ونرجعوا لل dressage.